وبركاته. اهلا بكم في قناه المهندس احمد مجاهد. النهارده هنتعلم ازاي نستلم السقف كهربيا قبل ما الحداده تشتغل. احنا عندنا سقف الدور الارضي في عماره مكونه من 4 شقق. كل دور فيه 4 شقق، كل شقه عباره عن 3 اوض وصاله ومطبخ وحمام. نموذج بسيط جدا هنشوفه على ارض الواقع. تعالوا معانا بينا نشوف. ده شكل المبنى السكني اللي احنا بنقوم بدراسته. المبنى مكون من 6 أدوار، كل دور مكون من 4 شقق. بيتم تغذية المبنى عن طريق كوفري التغذية الرئيسي أو MDB كما هو موضح بالرسم. كوفري التغذية الرئيسي بيقوم بتغذية 2 صندوقين صاعد. عندنا 2 صندوقين صاعد بيغذوا المبنى كاملا. الصندوقين الصاعد بيبقوا موجودين على جانبي السلم بمدخل العمارة. صندوق الصاعد رقم 1 وصندوق الصاعد رقم 2. بيتم تغذية صندوق الصاعد رقم 1 عن طريق 5 خراطيم في 29 ملي، وصندوق الصاعد رقم 2 عن طريق 5 خراطيم في 29 ملي. كل صندوق بيسلم الصندوق اللي فوقيه في كل دور عن طريق مواسير 29 ملي. طيب بعد كده احنا بيتم تغذية صندوق الصاعد، بيغذي لوحة العداد الموجودة بجواره. لوحة العداد بتقوم بتغذية لوحة الشقة الداخلية عن طريق 3 خراطيم في 23 ملي. كل خرطوم ماشي فيه كابل 16 ملي. بيتم تغذية الشقة رقم 1 والشقة رقم 2 عن طريق صندوق رقم 1 أو الرايزر رقم 1، وبيتم تغذية الشقة رقم 3 والشقة رقم 4 عن طريق صندوق رقم 2. بيتم بعد كده تغذية لوحة الخدمة عن طريق أحد رايزر 1 أو رايزر 2 بيغذي لوحة الخدمة عن طريق 3 خراطيم 23. لوحة الخدمة بتبقى مسؤولة عن مكنة إنارة السلم في 6 طوابق مرة واحدة. كذلك بتقوم لوحة الخدمة بتغذية بواط الطاقة الشمسية عن طريق خرطومين 29 ملي. ده كل المتوفر معانا في الدور الأرضي عن طريق أعمال الصواعد الكهربية، وهنشوف الكلام ده على أرض الواقع. رجعنا لكم تاني وادي احنا على السقف حاليا. السقف عباره عن 4 شقق. العماره 6 ادوار، كل دور عباره عن 4 شقق. الشقه عباره عن 3 اوض وصاله مطبخ وحمام. نموذج بسيط جدا جدا جدا. طيب احنا دلوقتي يهمنا ايه اول ما بنطلع في سقف الدور الارضي؟ اول حاجه تغذيه العماره بتتم عن طريق سقف الدور الارضي بكابلات 50 مللي، كابلات صاعد بتبقى من واجهه العماره وحتى مدخل العماره. تمام. الكابلات دي بتمشي في خراطيم 29 مللي هنشوفها دلوقتي. المفروض ان احنا عندنا لوحه واحده رئيسيه بتبقى على واجهه العماره. اللوحه الواحده الرئيسيه دي بتغذي لوحتين فرعيتين في مدخل العماره طبقا للشوب درونج بتاعي. طيب الكابلات دي عباره عن ايه؟ الثري فيز والنيوترال والارث 5. كل كابل 50 مللي وبيمشي في خرطوم 29 مللي. 5 كابلات من اللوحه الرئيسيه للصاعد الفرعي الاول، و5 كابلات من اللوحه الرئيسيه للصاعد الفرعي الايسر، الصاعد الفرعي الثاني. مساره اهو، هو ده مساره. ده كله مساره، ودي واجهه العماره. دول 10 خراطيم، 5 و5، 5 للصاعد الايمن وخمسه للصاعد الايسر من اللوحه الرئيسيه MDB للSDB. الSDB اللي هو الصاعد الايمن والSDB الصاعد الايسر. طيب وصلنا لواجهه العماره لحد مدخل العماره اهو. 5 راحوا لليمين و5 راحوا للشمال. طيب بعد كده ايه اللي بيتم؟ ال5 دول، ال5 اللي رايحين للصاعد مثلا الايمن، المفروض ان هم بيطلعوا عن طريق اشاير. بنحط مواسير بنسميها اشاير. تمام. المواسير دي قطر 29 برضو بتطلع من الدور دون للدور العلوي. كل دور بنعمل فيه كده، بنحط 5 اشاير خاصين بالكهرباء، مواسير. تمام. في نفس المكان اللي هيبقى فيه لوحه الصاعد. طيب ايه اللي بيتم بعد كده؟ المفروض ان انا دلوقتي كل دور انا عامل له شوب درونج للتغذيه بتاعته. انا هغذي الدور الاول من الفازه الريد، الدور الثاني من الفازه اليلو، الدور الثالث من الفازه البلو. انا عندي هنا الصاعد الايمن بيغذي شقتين والصاعد الايسر بيغذي شقتين. بالنسبه للشقه دي انا المفروض ان انا لما دخلت طلعت على السلم
الريفرنس بتاعي اللي يخليني اعرف باب الشقه فين وبدايتها فين اهو. انا بطلع السلم، المفروض ان انا قدامي طرقه، الطرقه دي بالشكل اللي احنا شايفينه دوت. الطرقه دي فيها عمودين مهمين جدا، ادي العمود الاول وادي العمود الثاني وراك. الاعمده دي هي دي اللي هيبقى عليها باب الشقه، يعني العمود دون هيبقى عليه باب شقه الناحيه شمال وباب شقه يمين. باب الشقه بيفتح كده بالزاويه كده. اللوحه بتاعتي بتبقى بعد باب الشقه، لوحه الشقه تبقى بعد الباب. المفروض ان انا دخلت دون صاله، المفروض ان المشهد ده كله صاله. تمام، دخلت الشقه، لوحه الشقه اهي. لو انا وقفت على لوحه الشقه بتاعتي تغذيتها ايه؟ تغذيتها 3 خراطيم 23. جايه لي منين؟ دي لوحه الشقه. جايه لي منين؟ جايه لي من الصاعد، مكان الصاعد هنا. تمام، لوحه الصاعد. تمام، خدت 3 خراطيم 23 فيها عباره عن لاين ونيوترال وارث. بعد ما غذينا الشقه لوحه الشقه عن طريق ال3 خراطيم 16 مللي من الصاعد رقم 1، برضه الصاعد رقم 1 يغذي الشقه رقم 2. الشقه رقم 2 بيجي لها تغذيه للعداد بتاعها، تمام، عن طريق 3 خراطيم 23 مللي من الصاعد اهو الى العداد. لوحه العداد بتخش الى لوحه الشقه رقم 2، تمام، عن طريق برضو 3 خراطيم 23 مللي. نفس الكلام اللي طبقناه في الشقه رقم 1 والشقه رقم 2 بنطبقه في الشقه رقم 3 والشقه رقم 4. تعالوا بينا نشوفها. ادي الشقه رقم 3 وادي الشقه رقم 4. الشقه رقم 3 جاي لها تغذيه من الصاعد لوحه الصاعد اللي لوحه الصاعد رقم 2. تمام، والشقه رقم 4 نفس الكلام جاي لها تغذيه من لوحه الصاعد الى لوحه الشقه، تمام، عن طريق 3 خراطيم 23 مللي زي ما عملنا في الشقه رقم 1 و2، هو اللي برضه بنعمله في الشقه رقم 3 و4. ده من الحاجات اللي هي طريقه توزيع التغذيه من واجهه العماره الى الصاعد رقم 1 والصاعد رقم 2، ومن الصاعد رقم 1 للصاعد رقم 2 للوحه العداد ولوحه الشقق الداخليه لكل شقه على حده. طيب ايه تاني بيميزنا في سقف الدور الارضي؟ عندنا لوحه الخدمه. لوحه الخدمه دي او لوحه ماكينه السلم. لوحه الخدمه دي مسؤوله عن اناره السلم. اناره السلم بعداد مستقل، ماهوش محطوط على يعني شقه معينه او حاجه، لا هو عداد مستقل بيمسك اناره السلم للادوار كلها الخاصه بالعماره كامله. تضغط عليها السلم كله بينور. احنا العماره بتاعتنا 6 ادوار، بضغطه واحده انت بتنور ال6 ادوار كامله لفتره زمنيه معينه وبعدين بيفصل اوتوماتيك. طيب لوحه السلم دي بتاخد تغذيتها منين؟ نفس الكلام اللي هينطبق على لوحه السلم اللي بينطبق على الشقه بينطبق على لوحه السلم. احنا بناخد برضو تغذيتنا من الصاعد اللي هو مكانه هنا الى لوحه السلم او لوحه الخدمه احنا عاملينها مكانها هنا. طيب لوحه الخدمه جايه لها ايه؟ جايه لها 3 خراطيم 23 وماشي فيها برضو كابل 16 مللي. طيب ادي لوحه الخدمه، وايه جنب لوحه الخدمه؟ عندنا بواط للطاقه الشمسيه. الديزاين الخاص بالاسكان او بالمنشأ اللي احنا بنعمله له طاقه شمسيه. بواط الطاقه الشمسيه موجود على جنبي السلم برضو جنب لوحه الصاعد، وهيبقى مكانه هنا، وبنحط له برضو اشاير في المنطقه دي بحيث ان كل دور يسلم الدور اللي فوقيه، مع اعتبار ان بواط الطاقه الشمسيه مرتبط بلوحه الخدمه عن طريق خرطومين 29 اللي هم دول. خرطومين 29 جايين من اول البواط بتاع السلم لحد لوحه الخدمه بالشكل ده. وبكده يبقى احنا اتكلمنا عن كل حاجه مهمه في خاصه بالدور الارضي. والدور الارضي مميز عن الادوار العليا في حاجتين: لوحه الخدمه والطاقه الشمسيه فقط لا غير. رجعنا لكم دلوقتي بعد ما عملنا فرشنا السقف بالحداده وانتهت اعمال الحداده. طيب دلوقتي انا ايه اللي يهمني ان انا اطمن عليه؟ بطمن على الابعاد بتاعت الخطوطين بتاعتي ما اتغيرتش، وكذلك الاشاير بنركبها بالشكل دوت.
الاشاير اللي تخش العماره اشاير الصاعد، يعني ده الصاعد الايمن والصاعد الايسر اللي هم الصاعد 1 و2 الاس دي بي اللي هيتحط مكانه الاس دي بي. ادي الاشاير 1 2 3 4 5 اشاير خاصين بالباور، اللي هم الخمسه اللي جايين من واجهه العماره حتى حتى صندوق الصاعد اللي مدخل العماره. طيب الاشاير دي طبقا للشوب درونج بتاعي بتقول ان هي على 170، اتاكد ان هي على 170، وان الخراطيم اللي جايه من واجهه العماره 170 سم برضه، كلهم هيخشوا في صندوق الصاعد اللي هيتحط تحت الاشاير دي. تمام. وهيسلم للادوار العليا، كل دور بيسلمه في صندوق خاص بيه. ده شكل المواسير، والمواسير يفضل ان هي تكون اكبر الاشاير هتكون اكبر من المواسير اللي هتيجي هتتركب اثناء تركيب لوح الصاعد. احنا في المقايسه بتقول ان المواسير اللي هتتركب اثناء الصاعد 29. تمام. فانا هجيب ماسوره اكبر اشاره عشان ادخل ال 29 فيها، فدي 36 مللي. تمام. بنجيبها اكبر ليه؟ عشان بدل ما نقعد نكسر او نلحم ما بين المواسير وبعضيها، لا، تبقى الماسوره سليمه، داخله سليمه، مسلمه من الصندوق اللي في الدور الارضي للصندوق اللي في الدور الاول، وهكذا بقيه الادوار. طيب ايه تاني بنهتم بيه برضو بعد اللوس اوف لما اتعملت فرش الحداده؟ البسكويت والخراطيم بتاعتنا بتترفع ببسكويت بالشكل ده. تمام. اللوس اوف الحديد بيترفع، حديد السقف بيترفع ببسكويت بالشكل دوت عشان الحديد ما يريحش على الخرطوم ويعصره، وبالتالي لما اجي ادكك سلك يبقى صعب فيه. طيب البسكويت اهو، ده منظر البسكويت اللي احنا بنحطه. تمام. وبيتحط تحت سيخ الحديد كده بالشكل اللي هو محطوط بيه ده. تمام. نتمنى ان احنا نكون قدرنا نوصل لكم معلومه كامله بخصوص الصواعد من واجهه العماره الى مدخل السلم والى مدخل العماره، ويا رب يكون الفيديو فاتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتبلغوا اصحابكم عن الفيديو، يا رب القناه تكبر بيكم. يا رب يجعل ده في ميزان حسناتنا ان شاء الله. ولو في اي استفسارات سيبوها لنا في الكومنتات. لا تنسى الاعجاب والاشتراك في القناه. المهندس احمد نجاه.